قلبك قوي. انا قلبي قوي وحاضر مثل الحديد. واسرع اسرع ابو عبد. حط. شو ابو عبد اطلع؟ ما بدي اطلع، عم طول ايدي، خلص حاجة لك لفت بيدي الدنيا. 1 2 3. لسه ضايق خلقك ومالك؟ لا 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 لا، لا شو ضايق خلي؟ الله يودي يجيني فيك يوم اسود. كتروا لنا لايكات ورنوا الجرس واشتركوا لنا بمنصة الاكشن يا جماعة. شبكوا وعارف بس لك وعارف. لك يخرب بيتك بس. ما في شيء، ما في شيء. شبك زيت على ايدك، فرجيني شبهها. يقطع عرضك شو ثقيل. لك شبك بتضل صافي، شوفي. معلم ضايق خلقي ومالي كرهان اواعيي ومالي من هالدنيا، والقطاط كمان اللي اليوم يا زلمة ما نيموني للصبح، ضايجين ضايق خلقهم مالين مثل حكايتي. الحل عندي، تعال لك. لك لوين الله؟ عودوا اشلح بوطك يلا. لك شو اشلح بوطي؟ ليش اشلح بوطي؟ اشلح بوطك، عم لك مو ضايق خلقك؟ ايه ضايق خلقي، بدي اشلح بوطي؟ لك سيك. شو سيك؟ هدول جرابات ابو عبد. جرابات؟ ايه بس شوف من تحت شلون. شو هدول؟ مشان ما تصحى. هلا بقول لك شو مسيك، خلص البيت شو بدك؟ باخذهم معي على البيت. خذهم معك على البيت. خلص. المهم يلاقي شغله مكسب. ما رح رجعهم باسل. ابو عبدو هن بعد ما تلبسهم انت مستحيل يرجعوا ياخذوهم. انا متاكد حكلم معك. جاهز للمغامره ابو عبدو؟ جاهز، انا اللي مستعد. قلبك قوي؟ انت قلبك قوي؟ لك انا شو بدك فيني انت هي اليوم؟ بس انت المهم معي. ايه انا معك. انا قلبي قوي وحاضر مثل الحديد. حاخذك على مكان. ايه حيفاجئك. عن جد؟ روح لهلا. يا رب بسم الله. والبيت عم يلزقوا رجلي. معلم لان هدول شايفهم، شوفي من تحت. شو هدول بيلزقوا مشان ما تسحط. بلش هذا مثل كان واحد بيصطاد فاره ما بيحطوا له الزيت. يا عيني عليك. ايه؟ وانا ليش بحبها؟ ايه؟ لانك فاره فهيمه. روح. من وين الطريق؟ روح هيك شو حفاجئه. شو هاد باسل؟ ايه شو؟ المهم اليوم جايبه. ايه؟ على صالة bounce. bounce. شو؟ bounce. bounce؟ ايه bounce. bounce. المهم. ايه المهم جايبك على صالة bounce ابو. ايه؟ عبدو. ايه؟ هي الصالة. ايه؟ حتحقق فيها كل احلامك. عن جد؟ روح لك هنيك، روح انت شو بدك؟ روح اطلع بوشي. هذا المكان اللي بتحط فيه اولادك وما عاد تسمع حسهم. حط فيها ابو عبدو وروح له الملل كله. ابو عبدو جاهز؟ جاهز. بدي اياك تاخذ الترامبولين كله من البداية للاخير. ايه؟ ركض. فشخ يعني قصدك؟ معلم سباق حواجز. سباق مثل الحصان. يعني نط فوقها قصدك؟ يا عيني عليك يا ابو عبدو، روح نط نط. الله اكبر، الله لا يوفقك، قلت لي سباق حواجز، الله يهدك ان شاء الله. ابو عبدو شايفها هي للصدر؟ ايه هي بتصيب السهم. يعني انا عم بركض اشلفها. يلا يلا روح نط. ايه واسرع اسرع ابو عبدو، نط بالنص. يا رب تروح على خليتك. الله لا يوفقك، قلت لي اقوى. يا لطيف، شفت شلون بالنص؟ هلا بدي اجربها فيك. خليك حط. يلا وقف حط. شلون بالنص تنتين؟ شوف ثالثة. دورك. صبتك شيء؟ تعال. حاول مو بعيني. فهمت عليك. لا تخاف بس لا تزيح. لا بعزيح بعزيح بنوم قلت لي بس وقف. لا بس وقف. نط من فوق. ايوه تعالي يا عيني يا عيني. رجع عيدها من هون. تعال تعال ما بصير. من هون؟ ايوه من هون. يلا بسرعة ابو عبدو. ايه من فوق يا رب. تضرب انت وهالشرط. ابو عبدو تمسك منيح. ها تمسك على الاخير. مسكت. بالاخير في وادي. ها اوعى وين؟ تفلت. الله لا يوفقك. اذا وقعت بتروح. روح. الله لا يوفقك. انت مبسوط انت؟ روح ابو عبدو. بالعكس روح. الله لا يوفقك. اوعى لا اوعى راسك. اوعى تمسك تقلب على الوادي. الله لا يوفقك. لك بس مو ضايق خلقك. لك شو ضايق خلقي؟ الله يودي يجيني فيك يوم اسود. شو بدك تحمس ابو عبدو؟ جاي اليوم بارزك. شو جاي؟ جاي بارزك يا ارنب اليوم. بدك تلعبني طابة؟ اليوم بدي احطم معنوياتك اليوم. يلا ها انا حارس. شو مو بوز ها؟ لا مو بوز. اوعى شايفه. وين يا وين يا كمل؟ بس واحدة على لك بس. على انا بدي لعبه. متفقين كلكم علي؟ 1 2 3. والله ما عندك جنس الخبر. شو احوى؟ تنتين. ثلاثة ثباتين. تنتين برا. تنتين برا. والله كنت جبتها يا جماعة. ثلاثة برا، صار دوري. يلا جاهز؟ ليش ما صديتها؟ ما فاتت. شلون ما فاتت؟ قطعتك انت واقف على الجول شوي. والله جد فاتت والله ما شفتها. هي 1-0. جاهز يا ابو عبدو؟ هي على الزاوية، حقول لك وين ها؟ على الزاوية، بدي اياك تجيبه. يا عيني عليك يا ابو عبدو، شو هاد؟ شايف؟ خرب بيتك على حظي متدرب مظبوط. ابو عبدو شلونك بالسلة؟ اوهو. يلا جاهز؟ يلا وين السلة؟ هي السلة. يلا 1 2 3. روح. لا ما نزل. ليش هيك عم تصير؟ يا حرام. صابت واخيرا. عبدو برافو عليك. وحده بوحده. يلا 1 2 3. والله العظيم ما لبستها. هلا شوف شو بدي اسوي لكم فيه. ترقب. جاهز؟ 1 2 3. شو بها؟ اخ ما في شيء، ما في شيء. شو ما في شيء؟ شو بها خزت على ايدك؟ فرجيني شو بها. ما في شيء، ما في شيء. لا فرجيني شو بها. تعال لاخذك، تعال تعال لاخذك عند حدا اشوفها. تعال تعال الله يقشعك الخير. الله يوفقك. يقطع عرضك شو ثقيل. اخ شو بها ايدك؟ ايه حميل منيح، حميل برياحة. شو حميل منيح؟ حميل منيح. على اساس ما شو؟ عم تقفل عليه. لك مو الحق عليه، لك مو الحق عليه. والله الحق على اللي بخاف عليه. ايه شوف على الموديل هيك اللي بيعذب امه هيك بصير فيه. شوف على المنظر. انت مبسوطة انت؟ الله لا يوردك ولا يهمدك. عامل لك احلى تجربة تسلم. بدي انت. لا خلص انا بتحديك لك اخي. طيب هلا بطلع. هي قدام المشاهدين. مين مشاهد؟ لك يا حبيبي هي شو بدي يطلع لي انا؟ تطلع عليك لو سهلت بيطلع ولا ما بيطلع؟ بيطلع. كري اطلع. خايف يطلع لحاله. انت ما عم تروح على النادي ونازل وزنك قالوا لي. هلا انت خايف تطلع لحالها؟ اخي بدي لحق. اعترف. اخي بعطيك 500 دولار. اعترف. لو بدي تدين وندين. بتعطيني شو؟ 500 دولار. 500 دولار؟ ايه. شو اذا بتعطيني 50000 انا؟ ايه. بدي مو بدي اطلع، بدي اشتريها للصاله اذا بتعطيني 50000. انت تدفع 50 دولار؟ 100 دولار اخي. انت ما تفكرني كذاب. هي قدرتي. اعطيني. هي دام العقل ما بتطلع ولا تاخذها. اعطيني. عبد ديني منك الله يرضى عليك، في مجال؟ ابو عبدو. ايه؟ شارطتك بعين الجوزي على 500000 من 6 شهور لهلا ما شفت منه شيء. اخي نحن اولاد اليوم هلا ماضي مثاليه. وافقت. يلا لبسي الله يرضى عليكي. مو 100 دولار؟ ايه؟ انا قبلان منك 500000. مشي. الله لا يوفقك انت واللي قريبا بتشوفوا بالمشفى المجتهد. بدي بطلها للمصلحة لسه. مو ناقصك غير فتح عليه زفت الطريق. تعال لي، هي اصعب وحده. اكيد هيدي. هي اخف شيء، اضبط شيء. مضبوط؟ انا كثير صدقتك، انا كثير صدقتك، ما سمعتك قلت عم اصعب وحده. روح يا جبار، روح على هي. يلا. بدها تطلع يمين يسار. ايه؟ وانت معك فتاة باذن الله اليوم. وانا طولي مترين، عرفت كيف؟ جاهز؟ يلا ودع ودع المشاهدين بس. لك ودع على اساس طالع على جبهة. يلا. شو ابو عبدو؟ لسه ما طلعوا؟ طول بالك شوي. شو ابو عبدو طلع؟ ما بدي اطلع، عم طول ايدي. الله لا يوردك ولا يهمدك الثاني على هالطلعه. طلع طلع. لك شو طلع؟ الله لا يوفقك. طلع. يخرب بيتك من حالك. طلع دقيقة. الله يهدك على الاستفقادة. ايه يا اخي انا صرت بالبوزمبيق، شو بدك مني لسه؟ يا عم لعبت بيها عنا نحن اثنين يا زلمة. اه؟ لك طلعت بالماية. ايه شو ساوي لسه ابو عبدو؟ طول بالك ما عاد اعرف اطلع. وين سبقك؟ وصلت شريك، شو وين بدي؟ ها؟ وين الزر؟ شريك لا في زر ولا في شيء فوق. كمان شايفه. كأي ليكو؟ شلون بدي دق الثاني؟ لقطني يا واو. الله لا يوفقك. لعبتي بأعلي، الله يهدك الهي. هات 100 دولار. اخي عندي حل. هات 100 دولار مشان ما اضربه. وفيك اياها؟ هات 100 دولار. اسمع، وفيك اياها؟ اعطيني ايه. راح اطلع انا هي لحالي. طلع نزلة؟ طلع نزلة. سامحتك بال 100 دولار اذا بتطلع. ما عم بدك مني شيء؟ ما سامحتك بال 100 دولار، روح. يلا روح اطلع. بس اوعى ما عاد في حبل هذا، دير بالك. ما عاد في شو؟ ما في حبل، يعني اذا وقعت رحت، ان شاء الله يا رب. الله كريم. شلون بدي استحكم اطلع هلا؟ اطلع اطلع دبر حالك. هد حيلي. لك بس. لك وعرجتك. لك يخرب بيتك بس. وعرجتك. بدك تروح لي ال 100 دولار، تعال هلا. لك بس خلص. اعتذر. اسف اسف. قول اسف يا عمو باسل. اسف يا عمو باسل. بوسته ثلاث مرات. ها. ما صدقتها. ايه يا ابو عبدو يلا. ها. دق دق الساعة، دق الساعة، روح. يا عيني عليك، يلا فلت فلت. لا بخاف اخي. لسه ضايق خلقك ومالك؟ لا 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 لا. لا لا حاج اكتفيت اليوم. يعني ما عاد ضايق خلقك؟ لا لا ابدا. ما بدك تقول لي ضايق خلقي؟ لا لا لا. غدا ما غدا، عشاء بدك شيء؟ لا الحمد لله شبعان اليوم. ولا عصير؟ ولا شيء. ولا ارجيله؟ لا لا لا، ما في حاجة شيء. حاجة، لا خلص. ما بدك شيء بنو؟ اتفقنا اليوم. سبحان تعي الله يرضى الله. عليكي. طلعت المرتفعات متربي يا جماعة. ما خلصت الالعاب. ايه. هي الصالة للأمانة مو بس للصغار، هلا هي الصالة هي للكبار، هي صالة VR. هي صالة VR، يعني هي الصالة حلعب أنا، مو بس روح انت. العب، الله يهنيك يا رب. هي الصالة فيها كل شيء VR. ايه. بتحط النظارة وبتحس حالك عم تلعب اللعبة، وبتقلب وبتشقلب وهيك قصص وكذا. فهلا حنبلش مع ابو عبدو، رح يجرب هي. ابو عبدو تذكر اللي لعبناها؟ انا رح اجرب فيك بالاول. هي اللي بتفتل وكذا. انت اول شيء، بعدين انا شلون شجعتني وحمستني؟ حاجكم ارنب. يا اخي ما طول بالك يا جماعة. شفتوا بحياتكم حدا اشبه من هالزلمه؟ يا اخي معلش بحب شوف بعيني، شلون هذيك مرة انا شجعتني؟ دورة طلع. بدك سجعة؟ ايه. رايح سجعة انا بركب. يلا وين راح الاخ؟ اول شيء وصي وخذ لي صورة مع باسل بالله. شو معك اغراض، موبايل، مفتاح سيارة؟ اعطيني اياهم. بركي صار لك شيء ما بتعرف، اخي الدنيا فيها موت وحياة. خليني وروتك. هلا هي موبايل شو غيره؟ هاي الموبايل ساعة ساعتين. ساعة منيحة شغالة. بدك كمان بدك شلحني الساعة؟ لك هي من اثرها. هيك. منيحة. أمانة برقبتك ضل معك شيء غيره؟ والله ما في شيء لك ابو عبدو. يلا راح اصغر الساعة واحطها على ايدي يا جماعة. انا للامانة كثير متحمس لل VR وكثير بحبه. مجربه من قبل، بس هون قال لي بتقنية احدث، والشغلات اللي عاملينها كثير جديدة، فهلا حجربها. جكارة بهذا الجمال بضل خايف. شايف ارنب هلا لا غير عنك ابو عبدو، وين ما بروح تطلع يلا لي. روح الله يسهل لك. شايف شو ما هلا شبنا الموبايل منيح. شو هي حاسس عم يزتوا لي جزرة، شو ارنب انقطاع؟ بلشت ابو عبدو بدك شيء سلم علي ابو عبدو. الله ييسر لك يا رب، الله يهون لك. لا تخاف نحن معك جنبك. شو نحن معك؟ بس لاعرف وين. لا تخاف لا هي تخاف. قطار ولا مركبة فضائية ولا؟ يلا قول يا رب. ابو عبدو في شغلات كثير حلوة بيطلعوا. والله عن جد؟ الله وكيلك. والله ييسر لك يا رب. والله هذا شو لا ها؟ بس يا ابو حميد وين؟ روح، ما قلت لي انت ما بتخاف؟ فهمت عليك. ايه روح شايف لك. فهمت علي؟ شعرات زي شاب دباجي. بس الفرجة من برا مو مثل الفرجة من جوا يا جماعة، عرفت كيف؟ يعني مو كثير. ابو عبدو تعال احملك معي تفرج، تعال. لا شكرا حبيبي، تفرج لحالك. يا سلام. مبسوطة ابو عبدو ان شاء الله؟ طمني. داخ راسي عنه يعني. قديش مدة الوقت؟ خلصة؟ تمسح. شغلة كثير حلوة، شو هالاختراع ال VR؟ ابو عبدو بس رجعوني عيوني. والله ما دخل. معلم كثير حلوة، بتحس حالك فعليا انت راكب بقطار بس مغمض عيونه. وعم يقلب في، لا انا ولا ثانية، انا بتفرج على كل شيء. وهلا حطلع معي ابو عبدو غصبا عنه. لا انا حاجتي. تعال. الله يحمو قلبك شو جبان. خلص عود بقى. طول بالك، ثبت الرجلين بالاول. ثبتهم ما حدوع على ثبت الاقدام. شو هن؟ الاقدام. الاقدام. بدك شيء يا ابو عبدو؟ لك شو بدي شيء؟ والله جاي تخاف اوعى. لازمك شيء؟ وصي. الله من امر الله، والله العظيم خايف اوعى. هلا انا واقف بوشك ما حتوعى، تفرج وانبسط، انبسط بس. لك شو انبسط؟ لك بس انبسط. شفت ما في شيء؟ ها؟ صار لك شيء؟ غمضت عيونك ولا شايفه؟ تفرج، لا تغمض عيونك لك جبان. شو شو ابو عبدو؟ الله يوفقك ان شاء الله. ولي الله لا يقشعك الخير بجاه النبي. شلون؟ شو مغارات؟ شو قلنا؟ مغارة؟ ليك عم نتفرج عليها وراك ابو عبدو. على المغارة. والله حاجة انا وقفها، خلص حاجة، لك دفت بيد الدنيا. لك بس حاجة، لك بس حاجة يا باسل. في عنده لفة حلوة. في عنده لفة حلوة. الله يلفك حمد لك بس. ليش شردان شبه؟ لك بس. انبسط، تفرج تفرج ابو عبدو. لك مالك. الله لا يوفقك. ليك راح اقدم استقالتي لمدير انتاج اليوم. ولي على قامتي عليك شو جبان، شو صار له؟ شو صار له؟ شوف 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 شو صار له؟ الله لا يوفقك الهي. والله حلوة، حلوة ولا ما حلوة؟ ان شاء الله حلوة. هذاك سيران ابو عبدو. ايه؟ لفوق كثير حلو. عن جد؟ ايه على مسؤوليتي. هات نشركه نصور بركي نخلص منه. ما والله بدها. بس اهدى لا تحمى، هدي هدي. ايه. هدي عليك لاي، تعال هلا تحمست كثير اليوم. ايه. هذا المكان بفرغ طاقات الولد كثير. الله لا يوفقك. جايتك رزقه. تعال هيك ابو عبدو. ايه. هي متاهه. متاهه. ايه. تطلع من الدرج من هون. ايه. تتعمشق في حبل، تعمل لك فتله وارجع لعندي، حابعت المصور معك. السلام عليكم، روح. انت فهمت شيء؟ خلص روح ابو عبدو، دبر حالك، نط نط. عصير. قول منيح سمباتيك، الله يوفقك. صوت دواب عم تدج شريك، مو اولاد عم تلعب. لك بس هذا عم يفشركني. دليت عمشو. هات اللي بعده، شال فيتامين، مو عم تاكل فيتامين وعسل الامساك اللي بعده. لك شلون بدي استحكي؟ امسك اللي بعده، ما بصير توقف على الارض عبدو. ما بحسن. دبر حالك. شلون بدي ادبر حالي؟ وين القوى؟ وين الالعاب؟ لا لا لا، شلون بدي استحكي؟ مشان تعرف انك سمنان. قرب، ايه قرب لك قرب. يلا ابو عبدو، يلا ابو عبدو قرب. ايه مسك باللي بعدها، روح امسك. لك بس انت وياه، خليني اعرف اشتغل العب. معلم انا اكتشفت لك ابو عبدو زير شو العمر له حقه. اي والله كبرت. لا لا. شو بدي اركب عليك حصان؟ عود لا لا. دعاس دعاس دعاس، شد ايدك مكي، دعاس قوي ايدك. غيرت جو ولا ما غيرت جو؟ اي بس الله لا يعطيك عافية انتو هاللفه. لسه دايخ خلقك؟ لا طاح حيلي. لسه دايخ خلقك؟ لا ما دايخ خلقي. مو دايخ خلقك؟ بس ضحكتني لما طلعت انت وانت كاتب الافكار. يا ريت وصلت وخلصنا منه يا زلمة. مبسوط؟ اي والله مبسوط. غيرت جو؟ غيرت جو. هيك كان مشوارنا اليوم بصالة باونس للالعاب، مثل ما شفتوا في كثير العاب حلوة، مو بس للصغار، للكبار. شو اسمها؟ باونت شو؟ باونس. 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 اي باونس. هيك كان مشوارنا. اي حدا عنده اولاد للامانة او حتى كبار بيجوا على صاله ال VR كثير بتنبسطوا. هي ابو عبد اليوم غير جو بطل. بعد اللعب جعت كاني. فهمت عليك، مثل العادة اجباري بعد هاللعب لازم تعرفوا للولد. بيهضم الواحد بيهضم. كتروا لنا لايكات ورنوا الجرس واشتركونا بمنصة الاكشن يا جماعة، شبكوا اتحركوا واحكوا لنا اني فقره حبيتوها اكثر. سلامات. شري.